السلام عليكم خوتي المغاربه، كدايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ هانين؟ عواشركم مبروكه. انا بغيت نقول لكم انا مع قرار جلاله الملك. جلاله الملك كلامه هو الكبير وكلامه على روسنا في الغاء اضحية العيد، ماشي العيد، الغاء اضحية العيد. انا من هذوك الناس اللي ما كنتش غنعيد انا وولدي، الا راه لا عيد جاري ولدي انا يتسطى ليا، انا براسي انا نتسطى. فما يمكنش ناس غيعيدوا وناس ما عندهمش غيتلبسوا من وراهم ما يعيدوش. فانا معاه في الغاء اضحية العيد، ماشي الغاء العيد، الغاء اضحية العيد. فانا معاه، وكنتمنى من جلاله الملك يلتفت يلغي كما الغى لينا اضحية العيد، يلغي لينا جميع المحرمات اللي كتمارس اللي كتطبق هنا في الدولة المغربية الاسلامية. جميع المحرمات، اي شي حاجة حرام تلغى، بما فيها من المهرجانات والراقصات اللي كتدار في الدولة ديالنا ديال المغرب اللي كتخسر عليها الملاير سنويا. حتى هي خاصة تلغى. جلاله الملك الله ينصرك، الله يرحم لك الوالدين ويشافيك ويعافيك. اي محرمات الغيها لينا، مادام لغيتي لينا العيد الكبير هذا، الاضحية ديال العيد الكبير، وحنا معاك وحنا قلت لك كلامك زعما هو الكبير وداك الشيء، ولكن المغرب ديالنا مالكنا راه خسر، راه كثر فيه الحرام بزاف، كثر فيه الفساد، كثر فيه النهب، كثر فيه كلشي تفسد. ما بقاش مغربنا هو هذاك مغربنا اللي كان قديم وهذا. فبغينا مغربنا يرجع لينا هذاك المغرب اللي كان دولة إسلامية وكلشي مسلم وكلشي مطبق شرع الله وكلام الله وبما فيهم المدونة. راجع معنا الله يجازيك بخير، الله يحفظك مالكنا. شوفنا مع مدونة الأسرة اللي خارجة على طريق الله بتاتا وعلى شرع الله. هذيك مرة راه تثبت في الطلاق، كثرة الطلاق، عدم الزواج، كثرة الفساد، كلشي ما بقى. الراجل ما بقاش بغى يتزوج، ولا المراة مني ما لقاتش الراجل راه خرجوا يفسدوا. انا ما كنعممش، راه تثبت زعما في كارثة كحلة. فالمرجو ان هذه تلغيها لينا، هذه راه حرام علينا. والناس هاد اللي خارجين، هاد اللي دايرين راسهم فقهاء ولا مع علماء ولا مع كنهوت ولا الله اعلم، اللي خارجين لينا بدين جديد حق المراة دم الحيض تصوم بها. لا ما يمكنش، كيفاش تصوم؟ حنا عارفين دم الحيض كتفطر المراة. باغيين يبدلوا لينا دين بدين. حنا الدين هذا اللي خارجين هاد الناس مالكنا اللي كيقولوا لينا فطروا رمضان، واللي فيهم اللي كيقول فطر رمضان علنيا. واحد راه خارج انا تفرجت فيه جلاله الملك كيقول للناس فطروا رمضان حرية شخصية. لا ما يمكنش في بلاد المسلمين تفطر علنيا. لا بغيتي تفطر هذاك شغلك، حسابك مع الله سبحانه وتعالى، ولكن احترمنا حنا مسلمين كنصوموا رمضان. بغيتي تفطر تخزن وفطر، ماشي علنيا. واحد راه خارج مالكنا قال لهم علنيا كولوا علنيا، في دولة اسلامية كولوا علنيا. واحد قال لك المراة المتبرجة عادي، المراة ما مفرضش عليها دير الزيف يعني الخمار، وهذه بغانا يعريونا بطاي طاي. راه هذا له شوفنا من حالنا مالكنا ولغي لنا جميع قلت لك المحرمات اللي يخلي مغربنا يبقاو يفتخروا به جميع الدول. راه حنا ولينا شوهه، ولا كلشي كيعاير فينا، تشوهنا عالميا زعما. ولا اللي كيسوا واللي ما كيسواش مالكنا كينوض يعايرنا، يقول لنا شي حاجة اللي هي ما فيناش، بسبب هاد الناس هادو اللي خارجين لينا بدين، والمحرمات كثرت والفساد كثر والدولة خسرت وكلشي. وشوفنا مع هاد الناس هادو، هاد الناس المسؤولة هادي، شوفنا معاهم هاد الغلا وهاد الفساد اللي داروا وهاد الفحشاء وهاد المنكر اللي راه محد هو كيزيد، يعني كيزيد محد الدولة وهي كتخرب مالكنا. والله سيدي محد الدولة وهي كتخرب. شوفنا لغينا هاد المحرمات كاملة، خلينا نفرض على المراة، surtout المراة. انا كنوصي على المراة حيت لا تقادت ولقات شي حاجة مفروضة عليها من القران الكريم، من كلام الله سبحانه وتعالى، وفرضتي علينا، زدتي فرضتي علينا تا يا مالكنا، راه حنا غنتبعوها. طبعا غنتبعوها كما تبعنا دابا. قلتي ما تضحيوش، حتى واحد ما غيقدر يضحي. كما غتفرض على المراة انها داك الشيء اللي في القران تفرضوا علينا نديروه فرض علينا، وتقولوا تلقي الامر وكل شيء غيجري زعما ما يرفضش لك الكلام ديالك. فكنتمنى الفيديو ديالي يوصلك مالكنا وتشوف من حالنا. والدولة المغربية راه محدويه كتمشي. بكثرة المحرمات هذه بعدا. خلي الغلا ديال الاسعار وخلي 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 وخلي، حيت راه الاغلى ديال الاسعار مالكنا تسبب في الفساد، تسبب في دريات مطلقات كيمشيو يفسدوا بسبب الغلا، ما كاينه لا خدمة لا والو، البطالة والجوع، تسببوا بزاف د الحوايج في الدريات، ارملات، صحاب عندهم اليتامى، عندهم مساكين، حتى من الرجالة مساكن ولاو كيديروا شي حاجة اللي هي فوق الطاقة ديالهم غير باش يجيبوا القوت اليومي ديالهم. كلشي غلا، التفت لهاد القضية ديال غلاء الاسعار، راه كلشي راه من اتاي والسكر وطلع الفوق حتى توصل البيض واللحم والدجاج والحوت وكلشي المواد الغذائية جميعا زاد فيها. فاحنا حسبي الله ونعم الوكيل في هاد الناس هادو اللي هاد الشناقه، راهم ماشي شناقه الغنم في هاد العيد هذا، راهم شناقه السكر، شناقه اتاي، شناقه الفواكه، شناقه الخضره، شناقه اللحم، شناقه كلشي تكا علينا حنايا الشعب الضعيف اللي مالينا على الله سبحانه وتعالى. وتايا مالكنا شوف من حالنا ولغينا جميع المحرمات اللي خارجه على ديننا الاسلامي. حنا راه دولة مسلمة، زعما دولة مسلمة ما فيهاش، راه الدولة المغربية المسلمة، احنا معروفين بالاسلام بما كلام الله كنطبقوه. وشوفنا مع الفقهاء اللي خارجين تاع اخر الزمان، اللي المراة المتبرجة حلال، والمراة اللي تعري شعرها حلال، والمراة اللي تعرى تايقه حلال، والمراة تكشط الراجل حلال، والمراة تخرج تخدم في هذاك القهاوي ديال الشيشة والبيران، سد هادشي ديال كاع المحرمات، سدهم المقاهي الليلية وهذوك الديسكوات، حيد علينا هادشي راه غيرجع مالكنا مغربنا انقى دولة. لا تطبق فيه كلام الله، ع كلام الله، خلينا طبقنا كلامنا، حيدنا المحرمات كاع اللي غيدير لينا حنا المحرمات في بلادنا حيدو، ما عندنا ما نديرو به. تجيب لينا ناس انهم يشوفوا من حالنا ويخليو لينا كلام الله في قلوبنا، ما يبعدوناش على الله سبحانه وتعالى، راه مانينا على الله سبحانه وتعالى، راه لا اله الا الله محمد رسول الله. انا هذا الكلام انا كنقوله من قلبي، من قلبي زعما خارج، حيت انا كنشوف انا راه كنشوف ان المغرب غادي في الخسران، واكثريه الحرام اللي كثر، ولا كلشي كي تقريبا كيدير الحرام، باغي يدير الحرام بهادشي، ما لاقيش شي واحد انه يحبسنا ولا صافي لقينا سايبه، لا من يكماندي فينا، لا من يحبسنا، لا من اكثرية على الحرام. انا باقا كنأكد الحرام. خلينا مالكنا الله ينصرك والله يشافيك في هاد العواشر، وكنتمناوك نشوفوك تصلي في ليلة القدر كما العادة، والله يبعد عليك العدو، والله يفرشك برده ويغطيك برده. لا ما تطرق انا قلت على البعض، ما قلتش كلشي، قلت عا شي حاجة قليله. فكنتمناك تلتفت الهضرة ديالي اللي خارجه من قلبي، وتحقق مع هاد الناس هادو اللي باغيين يخربوا لينا البلاد ديالنا هكاك عين بين، وحنا كنشوفوا احتراما لك نتايا، احتراما الشعب المغربي راه كله زعما، راه ملي كتقول الملك كله زعما كيجري من وراك. تشوف قلتي الغاء اضحية العيد، كلشي قال ما نقدروش نخسروا الملكنا، فمالكنا تا هو ما يقدرش يخسر لينا، يخلي لينا. نشوف الناس اللي كيهاجموا لينا ديننا، وهاد المهرجانات اللي كتخسر عليها الزبابل ديال الفلوس سنويا حتى هي تحيد، وهاد الراقصات اللي كيجيو يديو لينا حنا من بلادنا وحنا ميتين بالجوع وما خدامين ما والو، وما كيديو فلوس كحلة، وحنا كنتقطعوا وهاد الغلا وهاد المنكر، وهاد الناس اللي نايضين في مواقع التواصل كيحاربوا الدين الاسلامي. شوف حقق معاهم وحاسبهم. انا كنتمنى اي واحد يدير وسيرته في الدين والمحرمات واللي باغي الحرام وداك الشيء تحاسبيه وتعطيه ادنى العقوبات. فكنتمنى رسالتي توصلك يا مالكنا، وتراك كتبقى كلامك هو الكبير، راه ما عندنا قلت لك سوى الله سبحانه وتعالى، وتا من بعد الله سبحانه وتعالى. فكنتمنى تشوف الدولة ديالنا، راه دولة ديالنا كاملين اجمعين، راه الشعب المغربي ولا كيعاني بزاف، ولا الفساد ولا الفحشاء ولا المنكر، راه هذا له، راه حنا غاديين في الهاوية، راه ما لاقينش شكون يحبسنا. فكنتمنى تحبسنا، تكلف لينا شي واحد يحبسنا وتطبق علينا شي حاجة بكلام الله، وكل شيء غيكون مزيان. وعواشرك مبروكه، والله يدخل عليك هاد العواشر بالصحة والسلامة وطول العمر، والله يخليك لينا والله يشافيك لينا والله يبعد عليك العدو. وكنتمنى من الشعب المغربي تا نقول لي عواشرك مبروكه. تحياتي ليكم.